ليه سامحني؟ ليه ما تلقاش عندك 200؟ ايه؟ ما تلقاش عندك 200؟ اي تاخذ. ليه سامحني الجاز ما عندكش 200؟ هو عندك فلوس، اعطيني دينار. دينار. ليه سامحني؟ اعطيتني 300. تفضل خويا. 500 دول. حديت حاجتك. دينار. تتفضل هاي. ليه سامحني؟ برك على جنب، وقف امشي، وقف ومن غادي هبط. امشي اجبد، اهبط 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 اهبط، اقعد انت، ما حد ما حكى معاك، يجاني منه. ما عندكش بطاقة تعريف؟ والله ما جبتهاش معايا في الدار. ما جبتش بطاقة تعريف؟ ما جبتش بطاقة تعريف. عليه؟ والله ما جبتها في الدار بطاقة تعريف. ما عندك permis؟ لا ما عنديش permis. يجاني منه يا عاشق، يجاني. ما عندكش permis؟ كيفاش ما عندكش permis؟ في كرم ما عندكش permis؟ دي هو اللي سوق يا معلم. خلي سكر فمك وادخل ديخ. تعيط عليا، دي هو السوق. كيفاش راك في كرم ما عندكش permis؟ هو يعرف يسوق والله عنده. قيد له ما عندوش permis، فيها خطيه ذي، حتى مع شكون طايح. قيد له ما عندوش permis. والله هيك هو يسوق هكريتي. قيد له ما عندوش بطاقة تعريف. عندي بطاقة تعريف ما في الدار. عنده بطاقة تعريف قيد هي فيها محضر هذيا. خليها من عينين، مخليها في الدار، حاشم بها مخليها في الدار. قيد له. كرهبت شكون هذا؟ كرهبته هو. كرهبته هو وانت راكب جنبه ما عندكش permis، فيها محضر هذا. قيد له راكب جنبه ما عندوش permis. انا محضر فيش تقيد يا مترو. قيدت له هذاك يحل في الباب، فيها محضر هذا يحل في الباب مرارا وتكرارا. يا بابا شكون سيادتك انت من بكري تقيد لي في المحاضر؟ قيدت له مرارا وتكرارا سؤالات فيها محضر. هات سيجارو، هات سيجارو. ما تكيفش. ما يتكيف، قيد فيها محضر. قيد برا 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 قصد ربي برا. شكون سيادتك؟ شكونكم انتم؟ مواطنين عاديين نحن.